ممتاز. اتخاذ القرار. إن كل رغبة وكل خطة وكل جزء مهما كان ضئيلا من المعرفة لا تجدي نفعا ما لم تنفذ. صح ولا لا؟ النية وحدها ما تكفي، الخطة وحدها ما تكفي، المعرفة وحدها ما تكفي، لازم الإنسان يفعلها بنفسه، يخرج إلى ميدان التطبيق ويقول ها أنا ذا سأطبق يوميا جزء من خطتي حتى أراها في يوم ما تتحقق في أرض الواقع وأجني ثمار تحقيق أهدافي وتنفيذ خطتي. خذ القرار. ولما نقول ناخذ القرار، وش معنى ناخذ القرار؟ قبل ما ناخذ قرار برون لي ديسيزيون. شوفوا كلمة ديسيزيون. ديسيزيون وش معناتها سيزيون؟ معناتها اقطع. وش معناتها؟ معناتها نفكر نقطع التفكير لأنني خذيت القرار. هايلة فورة. هذه تشبه الموتيفاسيون. دوني موتيف زيدوا الدو. هذه راكم تكبروا يا جماعة، هذه معايا تكبروا. كي تروحوا للمؤسسة يقول لك سمحي لي انت ما جيتيش من الجامعة هذه، انت شي وين كنتي انت؟ كنتي معك اش مدرب كونك. تقول لي على بالك واش ديسيزيون مسيو الديريكتور. معناتها ديسيزيون معناتها فكر اقطع التفكير. وقتاش نقطع التفكير؟ لما ناخذ القرار. واضح؟ صح. واش يقول أنطوني روبينز؟ يعني سي مون ايدول في الدومين تاع الكوتشينغ، رائد في التنمية البشرية، نمبر 1 كوتش نمبر 1. واش يقول؟ إن مصيرك يتشكل في لحظات اتخاذ القرار. لما تاخذ قرار المصير تاعك أو بدا يتشكل. ممتاز. معناتها الإنسان اللي يخاف من القرارات ويهرب من القرارات ولما نطلبوا منه يتخذ قرار يبدأ يترنح ويتردد ويتخوف ويتهرب. لازم يراجع نفسه، لأنه الثقة بالنفس والحماس والنية والخطة والمعرفة ما يمشوش لو كان ما يكونش أخذ القرار، ما ينفعوش لو كان ما يكونش أخذ القرار. أخذ القرار باش نعمل وباش نفعل وباش ننفذ. واضح؟ وراك يا إسلام؟ واضح؟ 5 sur 5. نحب نسمعها منك. وش يقول روجرز؟ يقول لك إن اتخاذ القرار بثقة يعد هدف، يعد في حد ذاته هدف يمكن تحقيقه. كل ما في الأمر أنه يتطلب الثقة، فاتخاذ القرارات المناسبة ليس ضربا من ضروب السحر. إن اتخاذ القرار بثقة يعد وش؟ هدفا يمكن تحقيقه. بمجرد أنك تأخذي قرار باش تمضي في هذا الطريق فاعلمي أنك وضعت خطوة أولى تجاه هدفك. إذن خذوا القرار بقوة وبقناعة وبوعي تتحقق أهدافكم. بيتر دروكر هذا هو لو بير دو ماناجمنت، هو أبو الماناجمنت في العالم. ستان أمريكا لو بيوني دو ماناجمنت. الكتب المهمة والقوية وأمهات الكتب تاع الماناجمنت شكون كتبها؟ بيتر دروكر. أشفوا عليه لأنه كي تروحوا تخدموا في المؤسسات لازم يكون الماناجمنت تقولوا تقراوا عليه الماستر والدكتوراه.
يقول لك في كل قصة نجاح تجد شخصا قد اتخذ قرارا شجاعا، لولا ذلكم القرار الشجاع لما تحققت التجربة الناجحة. إذا أردتم تجارب ناجحة وقصص ناجحة وأهداف محققة فعليكم باتخاذ قرارات واعية وحاسمة في الوقت المناسب. البطاقة الثانية اتخاذ القرار. واش تقول؟ تمرين كيفية اتخاذ القرار. نطبقوا التمرين؟ نعم. هاي على بركة الله. واش يقول التمرين؟ فكر في قرار حقيقي تجد صعوبة في اتخاذه. فكر الآن في قرار حقيقي تجد صعوبة في اتخاذه. كل واحدة منكم وكل واحد منكم يفكر الآن في قرار هاد الأيامات كنحب ياخدو وراه متردد ومتخوف. اليوم سيحسم في الأمر وسيتخذه. فكر وتخيل. أوكي؟ فكر بمعنى تخيل، بمعنى الآن دقيقتين للاسترخاء، وليتو نتوما دي بروفيسيونيل تاع الاسترخاء وتحبوا الاسترخاء على بالي. ادخلوا في استرخاء وشوفوا نفوسكم وأنتم تحسن بدر الدين. وأنتم شوفوا نفوسكم واسمعوها واستشعروا حواسكم وأنتم في الخيال تأخذون القرار الذي ترددتم في اتخاذه فيما قبل. خذوه الآن في الخيال. احسبوا البور، احسبوا الإيجابيات، واحسبوا وفكروا في ربما السلبيات، ثم خذوا القرار. واضح؟ انطلقوا في جلسة التخيل.